الله وبركاته. عاملين ايه يا حبايبي؟ وحشاني والله. رجعت لكم فيديو تاني، فيديو جديد وحلو. احنا دلوقتي نفسي ناكل فطير، يعني ناسفة فطير المشلتت يا جماعة، وإمكانياته حلوة واقتصادية، موجودة في أي بيت وسهلة وبسيطة وعلى قد الإيد. واحنا قلنا دلوقتي النهاردة هنعمل فطير المشلتت في الطاسة يا جماعة، اسمه فطير الطاسة. تعالوا معايا بسم الله نشوف المقادير الأول حسب الكمية انت هتعمليها يا جماعة. الفطير عايزين 4 كوبايات دقيق، 2 كوباية حسب اللي انت هتعملوه. معايا 3 كوبايات دقيق ماشي، ومعايا سمن يا جماعة، خليط اي سمن عندكم، خليط. ما عندكوش سمن هولندي وشوية زيت عادي، ما عندكوش الخليط. انا عملت خليط على بعضيه ولسه هسيحه. ومعانا رشة ملح ورشة سكر، معايا 2 كوباية مية دافيين. لما نشوف الكمية بتاعت دي هتاخدها قد ايه. معايا زيت طبعا هستخدمها لما في الاخر يعمل العجينة. في ناس بتعملها في العجينة، طبعا اللي معندوش عجينة هنعملها بايدينا زي ما انتوا هتشوفوا كده بالبلد، يعني بايدينا. بسم الله. نحط 3 كوبايات دقيق اهو يا جماعة. ده الفطير المشلتت في الصينية يا جماعة، مش فرن، جميل وحلو خالص. حطينا الدقيق ورشة الملح ورشة السكر، ونضيف كوباية مية. بس الخليط ده كله نقلبه على بعضه الأول. بسم الله. شايفين يا جماعة اللي عنده عجينة هيعمل، بس أنا بوريكم يعني سهل، يعني مش شرط عجينة، بيتعمل بالإيد عادي. بس أنا بجيبه أو بالمعلقة عادي زي ما انتوا شايفين. بس أدوب بالمعلقة الأول، بس لما نشوف هيعوز تاني مية يا جماعة اهو. دلوقتي هنتدخل دلوقتي ونعمله بايدينا. بسم الله. زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة، فطير المشلتت سهل وبسيط وعلى قد الايد زي ما انتوا شايفين اهو. يا جماعة الفطير، خليكم معايا نعجنه، وخليكم معايا اهو، نرجع لكم تاني، خليكم معايا. يا جماعة الفطيرة العجينة بتاعتنا اهي، لميتها على بعضها. نضطر نحطها هنا على الرخامة بتاعتنا، ونجيب زي كده ونلمها زي ما انتوا شايفين كده اهو. تفضل رايح جاي زي ما انتوا شايفين كده. خليكم معايا بنلمها ونرجع لكم تاني، خليكم معايا. نرجع لكم تاني يا جماعة اهو. العجينة انا لميتها بالزيت، حطيت الزيت كده على الرخامة يا جماعة كده عشان تتلم معاكم. يعني طبعا اللي لا الزيت هو اللي بيلمها. شايفة بتاخد تدي معايا ازاي؟ لازم سهلة وبسيطة يا جماعة. الفطير المشلتت طبعا كله بيحبه، احنا بنعمله في البيت طبعا بدل نشتريه. يعني الزيت زي ما انتوا شايفين اهو، هو اللي بيلم العجينة زي ما انتوا شايفين اهو. هنعمل فطير مشلتت، ويا رب يعجبكم النهارده. الفطير خلص يا جماعة، وهنضطر نجيب معانا دلوقتي حاجة كده بسيطة. الفطير نلمه كده يا جماعة، لازم كل شوية يتلم بالزيت كده زي ما انتوا شايفين. نجيب سكينة، هنا نقلبه زي الكورة كده كل شوية يا جماعة ماشي. نجيب صينية أي حاجة يا جماعة ندينا زيت كده. أنا ده كله لسه معندناش السمن. نحطها العجينة زي ما انتوا شايفين كده اهو ماشي يا جماعة. نعملها كده العجينة
اهو نحطها هنا اهي يا جماعة. طبعا برضك لسه ما عندناش اللي احنا عايزينه برضك، احنا بس ايه هنبعدهم عن بعض كده اهي يا جماعة. العجينة لسه برضك هنرجع تاني ونعملها تاني، بس احنا بنعملها بالشكل ده يا جماعة عشان تختمر. يعني في واحدة كبيرة وواحدة صغيرة، لازم نعملها بالشكل ده عشان نريحها يا جماعة، عشان نقدر نفردها أقل حاجة ساعتين عشان العجينة تتفرد معاكم. طبعا مش ده اللي احنا عايزينه برضك، احنا دلوقتي بنعمل كده عشان نخليها تختمر يعني. يا جماعة بنحاول نبعدهم عن بعض اهو، زي ما انتوا شايفين عملت 5 اهو ماشي اهو. هو لازم نغطيها يا جماعة بأي حاجة عندكم، احنا هنروح نغطيها ونقعدها أقل حاجة ساعتين عشان نعرف نفردها كويس وتختمر. يعني مش تختمر، احنا مش حاطين فيها خميرة ولا حاطين فيها أي حاجة، بس لازم العجينة تستريح. مش شرط يعني لما نكون حاطين خميرة لازم تستريح، لا مش شرط. يعني هي عجين يعني كده بتعملي بتاع خبز لازم يستريحي شوية، يعني مش شرط يكون فيه خميرة يعني. واحنا مش حاطين فيه خميرة ولا حاطين فيه حاجة، هي رشة الملح ورشة السكر والدقيق والمية والزيت اللي متمعنا العجينة زي ما انتوا شايفين كده. اروح ندفيها ونغطيها ونكون سيحنا السمن، ونقعد على حاجة ساعتين ونرجع لكم تاني. خليكم معايا. رجعنا لكم تاني يا حبايبي. ادي الفطير، العجينة بتاعت الفطير معانا اهو ريحت شوية. هنبتدي بقى نعملها كده برضك بالطريقة دي. نجيب كل ده هنا كده اللي احنا عملناه، وانا اوريكم هنعملها ازاي. اهو برضك الصينية هي برضك يا جماعة. نجيب حاجة بسيطة كده نعملها زي الكورسون كده يا جماعة. ده فطير الطاسة يا جماعة، فطير المشتت بتاع الطاسة اهي يا جماعة زي ما انتوا شايفين كده. اهي يا جماعة خليه صغير على قد ما يمكن. خليكم معايا نعمله ونرجع لكم تاني. خليكم معايا. رجعنا لكم تاني يا جماعة. ادي العجينة بتاعت الفطير شلتت ريحناها ورجعنا لكم تاني. هنجيب اللي بتاع زي ما انتوا شايفين. بس يا جماعة ده فطير الطاسة تمام بطريقة حلوة وجديدة ويا رب تعجبكم. ادي السمن يا جماعة. بس يا جماعة من غير مضرب ولا من غير اي حاجة زي ما انتوا شايفين اهو اهو اهو. بس يا جماعة تاخدها من جوه لبره كده. اسمه ده فطير الطاسة. وعلى اهو نجيب واحدة تاني زي ما انتوا شايفين. لازم نحط سمن بين دي ودي زي نعمل فصل كده. طيب يا جماعة طبعا كده الكاميرا جايباها اهو. ادي فطير الطاسة يا جماعة، سهل وبسيط وعلى اليد. لازم نجيب السمن في النص كده. طبعا السمن هيقعد معانا يا جماعة. السمن بين دي ودي لازم نحط الفصلة بتاعت الفطير من السمن. نصفه نجيب سمن تاني يا جماعة اهو. هو الفطير المشلتت يا جماعة اهم حاجة عنده السمن. طيب يا جماعة انا بقولكوا يعني انا عندي رولة بتاعت الفطير، بس انا حبيت اعمل كده اللي ما عندوش اي حاجة يا جماعة اهو. حبيت اعمل كم واحدة معاكم اهو.
حطينا 3 لغاية دلوقتي. بس يا جماعة كل ما تلم وتفرد معاكم نجيب واحدة تاني اهي. بسم الله. لازم تقطع الكور كلها مستوى واحد يا جماعة اهي. شايف يا جماعة تاخد تتنط معاكم وتيجي ازاي. بصوا طبعا كده الكاميرا جايبها. بس يا جماعة كل ما نحط الكورة دي، بص لو تلاحظوا كل ما الفطيرة تكبر معانا اهو من غير رول قصدي نصف ولا حاجة. الفطيرة بتاعتنا يا جماعة اهي. زي ما انتوا شايفين اهي. كل ما نجيب كل ما نحط واحدة عليها تلاقيها بتكبر تاني تتنط معانا يا جماعة لوحديها. لازم تستريح عشان تتحط اللي عليها. اعملي بقى زي ما انت عايزة يعني. بصوا يا جماعة بتكبر ازاي. لو تتقطع معاكي ما تخافيش برضك عادي، ما تخافيش خالص. استنى اهو كده هنعمل واحدة اهو زي ما انتوا شايفين اهو يا جماعة. عملنا واحدة كبيرة اهي. كل ما بصوا يا جماعة سهلة وبسيطة يا جماعة على الديليت. لازم تستنى على الطرف كده. تانية بسيطة اهي. بسم الله. ترجع برضك تعملها تاني كده. ادي يا جماعة الفطيرة. خليكم معايا نروح نسخن الطاسة ونحط الفطيرة ونرجع لكم تاني. خليكم معايا. رجعنا لكم تاني يا جماعة. ادي الفطيرة اللي عملناها مع بعضنا اهي. ولعنا على الطاسة زي ما انتوا شايفين كده. اول ما تحس تيجي تاخد اللون الذهبي من الجناب كده نقلبها. ده اسمه فطير الطاسة يا جماعة. سهل وبسيط. لو عايزة تعمليه في الفرن تعمليه براحتك. عايزة تعمليه فوق يعني بسرعة تعمليه زي ما انت تحبي. ادي فطير الطاسة بتاعنا يا جماعة. سهل وبسيط وعلى قد الايد. معلقتين السمن اللي احنا خدناهم البلدي يا جماعة بدل منهم تاني. وهنعمل واحدة تاني بقى بس لما الفطير معنا يخلص. اللي انتوا شايفينه يا جماعة فطير الطاسة اهو يا جماعة زي ما انت شايفة كده اهو. شايفين. خليكم معايا من اللون وارجع لكم تاني. خليكم معايا يا جماعة. الفطيرة اهي عملناها الفطير الطاسة اهو. بس يا جماعة كام طبقة اهو شكلها بس عشان سخنة اهي. يعني الفطير يا جماعة اهو هو سخن بس. وشايفين كام طبقة اهو. ادي فطير الطاسة سهل وبسيط. وبصوا يا جماعة طري ازاي. بصوا بالسمن البلدي. واديك شايفين السمن البلدي اهو. وخليكم معايا نعمل واحدة تاني اهي زي ما انتوا شايفين اهو. اهو تاني اهو يا جماعة الفطير. نجيب السمنة بس نوسع كده. نجيب نجيب السمنة تاني اهو يا جماعة الفطير اهو. أول واحدة طلعتها أول فطيرة طلعتها معاكم اهو. ونعمل نجيب التانية. نعمل التانية اهو. لازم نحط يا جماعة نجيب الفطيرة اهو. بس يا جماعة التاني اهو. بس عملنا نعمل واحدة تاني اهو. هنعملها فطيرتين كبار. ده فطير الطاسة يا جماعة. وادي السمنة اهو زي ما انتوا شايفين كده. كلنا بنحط واحدة تكبر معانا اهو. الناس تقول لي ازاي يعني تعمل حاجات صغننة كور صغيرة كده. لا ده لازم
هو ده بيخليها كذا طبقة يعني على بعضها. يعني المستعجل يعني فطير الفرن يا جماعة. السمنة على فكرة مش هتاخد المعلقتين السمنة نحطها كلها، مش هتاخدها زي ما انتوا شايفين اهو. بس يا جماعة تاخد تدي معاكوا ازاي. بصوا بس يا جماعة الفطيرة تاخد تدي زي معاكوا اهي. جيب سمنة تاني اهو. تانية اهي يا جماعة. بسم الله اهو يا جماعة. اهو بصوا يا جماعة، بصوا تعملي زي ما هي. بصوا متخافوش، بصوا متخافوش اهي الفطيرة يا جماعة، متخافوش خالص اهو. اهي الفطيرة بتاعتنا اهي. تشد معانا. بصوا يا جماعة، ارفعها زي ما انتوا عايزين اهو يا جماعة زي ما انتوا عايزين اهو. يا جماعة الفطيرة اهي، الفطيرة اللي عملناها الأولانية اهي. شايفين يا جماعة، شايفين السمن، شايفين السمن. هنعمل التانية اهي يا جماعة. والله زي ما احنا كده اهي يا جماعة. أول ما شافش المرة اللي فاتت يشوفوا إنه نحطها اهي، مسكتها زي ما هنا كده وحطيتها ادي اهي. نولع الفرن اهو. ادي الفطيرة بتاعتنا يا جماعة. ادي الأولانية اهي. بصوا طريقة ازاي يا جماعة اهو، مشلتت اهو. والتانية اهي السمن البلدي والخليط بتاعنا اهو يا جماعة. وفضل مني سمنة يعني ما حطيتهاش كلها يعني، خدت مني سمن كتير. وادي الفطيرة اهو زي ما انتوا شايفين اهو. بصوا بيبتدي ياخد اللون اهو معايا. بصوا ابتدي اهو، ابتدي يعمل زي ما انتوا شايفين. خليكم معايا ونرجع لكم تاني، خليكم معايا يا جماعة. رجعنا لكم تاني. الفطيرة حطيناها قلبناها اهي. بصوا يا جماعة، ده اسمه فطير الطاسة يا جماعة. حلو وجميل اقتصادي وعلى قد الايد. طبعا كل المقادير وكل حاجتها موجودة في اي بيت يعني يا جماعة. يلا اللي نفسه ياكل فطير مشلتت معايا يروح يجيب معايا 3 كوبايات دقيق ورشة ملح ورشة سكر، ويعجنها بمية دافية. هتاخد 1.25 كوباية بالظبط. ولازم تتقعد أقل حاجة ساعة ونص أو ساعتين. ويجي يعملها بالطريقة ديت. الفطير المشلتت على الطاسة حلو وجميل يا جماعة. وكل اللي يشوفني يلا يروح يضغط الجرس ويعمل اشتراك للقناة عشان يوصلكوا كل جديد من المطبخ. شهد وجنى وساجدة. وانا والله مبسوطة حبيبي كنت معاكم النهاردة. وادي الفطير الطاسة يا جماعة معانا سهل وبسيط وعلى قد الايد. احنا مبناش حاجة من برا، كله عندنا. وزي ما انتوا شايفين اهو الفطير اهو. شايفين يا جماعة السمن البارد من فوق، شايفين بس الكاميرا مش جايباك طبعا. كنت شايفة جايبة اللمعة. الفطير يا جماعة. ويا ريت متخلوش الفرن يعني يكون واطي، ما يكونش ولا واطي ولا عالي، متوسط. خليكم معايا نعمل الفطير ونرجع لكم. خليكم معايا. رجعنا لكم تاني يا حبايبي. ادي الفطير معاكم زي ما انتوا شايفين. الفطير المشلتت بتاع الطاسة بتاعنا النهاردة اهو. شايفين يا جماعة اهو، شايفين طبعا، شايفين السمن البلدي اهو. بصوا يا جماعة، ادي الفطير الطاسة المشلتت بتاعنا بالسمن. انا عملت سمن خليط
عايزين تحبوا سمن بلدي مش زبدة، حبيتي تحطي سمن البلدي على السمن اللي عندي على الزيت، كده كده لازم، احنا كده كده حاطين زيت زي انا عملنا بقى العجينة، يعني لمينا بقى العجينة فرنا بقى العجينة الزيت اللي عندي أهم حاجة، وبسيط وعلى قد اليد يا جماعة، ولا انا يعني مخدتش فيه وقت، شايفين زي ما انتوا شايفين اهو الفطيرة اهو. بس يا جماعة كام طبق والله تحفة، بس هو سخن اهو. بصوا يا جماعة الفطيرة شايفين، بس هو سخن يا جماعة اهو، شايفين الفطير كام طبق اهو، بس هو سخن زي ما انتوا شايفين اهو. المسؤول ممكن الناس تقول مستواش من جوه، لا والله استوى وطعمه تحفة. وأهو التانية اهي يا جماعة كام طبق اهي، هو عنده معاكم اهو فطير الطاسة المشلتت بتاع البيت، والله تحفة، مشلتت يعني. يلا كل اللي شايفني دلوقتي يروح يجرب الفطير المشلتت معايا. فطير الطاسة يا جماعة تعملوها على الطاسة عادي خالص وبسيط وعلى قد الايد، ولا فرن ولا حاجة، ده اسمه فطير الطاسة تحفة يا جماعة. عايزينكم اخد حتة تاني طعمه عاجبني، انا بحب الفطير وحب يعني دول هيتاكلوا يعني، وانا بحب الحاجة سخنة. يلا يا جماعة كل اللي يشوفني دلوقتي يقوم يعمل معايا الفطير المشلتت دوت وانتوا شايفين اهو كذا طبق اهو، بس هو سخن يا جماعة. بصوا جميل شكله اهو يا جماعة الفطيرة فطيرة مش فطيرة، الفطير المشلتت معايا. يلا كل اللي شايفني دلوقتي يقوم يعمل معايا الفطير. وانا كنت يا حبايبي مستمتعة معاكم النهاردة، وياريت تشتركوا في القناة عشان يوصلكوا كل جديد من مطبخ شهد وجنى وساجدة. وياريت يا جماعة والف شكرا النهاردة، انا كنت مستمتعة وكنت معاكم. يلا يا جماعة وكل اللي يشوفني دلوقتي يقوم يروح يعمل الفطير الطاسة بدون فرن ولا بدون اي حاجة، وما بياخدش يعني 5 دقايق في الطاسة، أكلة سريعة وبسيطة وفطير مشلتت يا جماعة وبسيط. يلا يا جماعة اللي ما شافنيش يشوفني ويقوم يعمل معايا الفطير دوت تحفة ويعجبكم. وألف شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عصفورة يا جمال عليك سنيورة، حطك برواز في الصورة، أنا قلبي في كتاب، وده عودك وده عود بقى أمريكاني، أنا حبي ليكي أناني وبنظرة جسمي ساب. شاوتها عايزين تعرفوا حكايتها، خبطت أنا على باب بيتها وهنكتب الكتاب. أعيشوا ليك نصيبي، اشتقت لك حبيبي، انت مالك روحي